what your country can do for you. Ask what you can do for your country. هذه المقولة الشهيرة للرئيس الأمريكي الأسبق جون كينيدي ألهمت مشاعر الوطنية لدى أجيال عديدة من الأمريكيين. العبارة هي في الأصل للفيلسوف والأديب الشاعر اللبناني الأمريكي جبران خليل جبران، الذي عاش وتوفي هنا في أمريكا. جبران خليل جبران كان من بين الأفواج الأولى من المهاجرين العرب الذين دخلوا أمريكا عن طريق جزيرة إيليس. بين بوسطن ونيويورك كانت حياته، حيث ألف العديد من الكتب من أهمها كتاب النبي الذي لقي شهرة كبيرة وصار يدرس في الجامعات الأمريكية والعالمية. كتب جبران باللغتين العربية والإنجليزية في صحف مختلفة. كان هذا هو الطريق لشهرتي، لتحقيق الشهرة، حتى أنه مرة قال لوالدي: لم أحصل على سنت واحد من كل كتاباتي باللغة العربية بالصحف العربية أو ما نشر في العالم العربي، ولولا كتاباتي باللغة الإنجليزية لكانت حالتي صعبة جدا. وكان صاحب الأعمال الأكثر مبيعاً في التاريخ بعد كل من الكاتب الإنجليزي ويليام شكسبير والفيلسوف الصيني لاو تسو. أسس هو وآخرين الرابطة القلمية، لعب دورا بارزا في تأسيس الرابطة القلمية التي جمعت مجموعة من أبرز الكتاب في ذلك الوقت، والذين بدأوا ينشروا كتبا ومجلات وينشروا مقالات أيضا في الصحف العربية. لا يقتصر أدب جبران على مؤلفاته، بل يمتد إلى أعماق المجتمع الأمريكي، ونصبه التذكاري في شارع الماساتشوست في العاصمة واشنطن شاهد على ذلك. كان هناك رغبة من أبناء الجالية بتعريف الأمريكيين بمساهمات الجالية العربية الأمريكية وبمساهمات بعض المفكرين، وقامت هذه الجالية بلعب دور لجمع الأموال، وحصلت على دعم من مدينة واشنطن وبدعم من الحكومة الأمريكية لإقامة الحديقة. جبران خليل جبران أتى وتكلم عن أهمية وعظمة المحبة والروحانيات، وأكثر ما تحتاج هذه الحضارة الأمريكية اليوم إلى الروحانيات. في 23 من شهر أبريل من كل عام ينظم المعهد العربي الأمريكي في العاصمة واشنطن جائزة الأديب الشاعر اللبناني الأصل جبران خليل جبران. خلال هذا الحفل تكرم كفاءات عربية عديدة، سياسيون، مثقفون وخبراء في مختلف التخصصات. Tonight, once again, we're gathering to honor individuals and institutions for their service to humanity. We do so not only to honor what they do, but because in honoring them, we highlight values that we seek to emulate. We're delighted to be here this evening to honor our friend, Michael Kaiser, the president of the John F. Kennedy Center for the Performing Arts. لأول مرة في تاريخ مركز جون كينيدي في العاصمة واشنطن نظم مهرجان للفنانين العرب، موسيقيون، كوميديون، كتاب وشعراء، جميعهم جاءوا ليقدموا أعمالهم وعروضهم للجمهور العربي والأمريكي الذي حضر جميع فعاليات المهرجان. إلى المهرجان حضرت الشاعرة اللبنانية الأمريكية إلماز أبي نادر، المولودة في بلدة صغيرة في جنوب غرب ولاية بنسلفانيا. When I was a little girl, my parents didn't read us fairy tales or children's books. They read us Gibran Khalil Gibran. So he has been part of my language since I was a little girl. We would sit at night and read to each other. And in our world, this is somebody the rest of the United States had heard of. So we could always say Gibran Khalil Gibran was ours. And I certainly consider him an influence, not just because of his poetry or his prose, but the way he examined institutions like the church or love or marriage. He examined these things. And her ears became full of the voices of her children crying for their father
يا باي. Full of the chatter of neighbors, he finally left her for good. Full of her own weeping that she pushed deep inside so no one could hear her. I believe as a writer that writing comes from inside your body, not from inside your head. So when something affects me physically, I feel like my poetry is the answer to that. كانت لدينا فرصة أخرى في مهرجان الأرابيسك لسماع مقاطع من أشعار الشاعرة الأمريكية من أصول فلسطينية ناتالي حنظل. I wrote since I was young. It was the only thing, everything around me kept changing, but the only thing that stayed still was what was on the page. That's where I went back to for my memories, for my life. الأبيات الشعرية لناتالي تعلقت في معظمها بحنينها لبلدها فلسطين. The heat in Gaza, in Jericho, keeping dreams we never had the time to remember. An old woman trying to revive any fantasy she can. Another thinking of her husband, lost nowhere she can imagine. وهي تتناول أمر هويتها كأنثى، كأمريكية عربية، كفلسطينية وكشاعرة. تكتب ناتالي عن تجربة المهاجرين والأشخاص ذوي الهوية الثنائية. I discovered I'm a girl strolling the narrow streets of Jerusalem's old city, willingly lost in a maze of Persian carpets, rusted keys hanging from store ceilings. صراع كبير يخوضه المهاجرون العرب وأبناؤهم وهم يسلكون الطريق الوعر أحياناً في مسيرتهم إلى اتخاذ أمريكا وطناً لهم، كما هو الحال في كتابات الشاعر حيان شرارة. It was the year my father opened his beer and wine. We moved out of our West Side neighborhood, away from the ugly trees that hung over our heads and kept us dark, from dogs barking in the alleyway, from the sewers where rats cried for escape. And that year, my mother returned from a trip to Lebanon, where she saw her parents for the first time in a decade. ديانا أبو جابر كاتبة أمريكية من أصل أردني اشتهرت بروايتيها الهلال والجاز العربي. My first novel is called Arabian Jazz, and it was about an Arab man in upstate New York, and he's raising two daughters, and he's very anxious and upset because his daughters are not married yet. And so a lot of the story of Arabian Jazz, a lot of it comes from real life, you know, and I borrowed a lot of the personalities of my relatives, cousins, aunts and uncles, and I just kind of let them turn into their own characters. نالت رواية الهلال جائزة بن سنتر للقصة الأدبية لعام 2004 وجائزة مؤسسة بيفور كولومبس، كما صنفت من أفضل 20 رواية لعام 2003 من قبل صحيفة كريستيان ساينس مونيتور الشهيرة. ديانا تعيش في ميامي بالقرب من الجامعة التي تدرس بها، وزوجها الكاتب سكوت تعرف على العرب وثقافتهم من خلال ديانا. I love Jordan. The food is great, the eating is good, but just the people, I mean, the hospitality is really unique. They haven't lost that, you know, and they still understand what it means to be cooperative, you know, to be a part of a group. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. A long way from home. A long way from home. مثل ديانا، الكاتبة المصرية الأمريكية بولين كالداس متزوجة من شاعر أمريكي وتدرس في جامعة رونوك في فيرجينيا. بعد حرب 67 أنا متهيألي في ناس كتير في مصر ابتدوا يحسوا إن مصر اتغيرت، إن ما فيش مستقبل في مصر، وابتدوا يبصوا برا مصر لظروف تانية، لمستقبل تاني، لحاجة أحسن. وكانوا إحساسهم في الوقت ده هو
إن الهجرة لأمريكا ممكن توصلهم لحياة أحسن من اللي هم فيها. وأهلي زي كل الناس في مصر متهيألي كان عندهم الإحساس ده هم. Egyptian Campus كان أول ما نشرته بولين في بلدها الجديد أمريكا. أنا ابتديت أكتب شعر وطلعت كتاب شعر اسمه Egyptian Campus. الشعر اللي فيه عن ذكرياتي في مصر وعن جاء من يعني خبرتي هنا في أمريكا. وبعدين عندي كتاب تاني اسمه Letters from Cairo. One of the first essays in this book is called A Border Crossing 1969, and it recalls the first memories I have of immigrating to the United States. The date 1969 has become so etched in my mind that sometimes I mistakenly put it down as my birth date. I was 8 years old when we immigrated. Looking back, I realize how delicate a child is at that age. We still respond to everything instinctively and emotionally, yet our intellect is beginning to form, and the two have just started to intersect. At the precise moment Nabil Amrani picked up the phone to call his wife, his secretary buzzed him. في مختلف الجامعات ودور الثقافة الأمريكية يوجد كتاب وشعراء من أصول عربية. من لوس أنجلوس جاءت الروائية المغربية الأمريكية ليلى العالمي. التقيناها في إحدى المكتبات في واشنطن حيث كانت تروج لروايتها الجديدة ابن سري. نالت ليلى الدكتوراه في اللسانيات من جامعة جنوب كاليفورنيا، وصدرت أول رواية لها عام 2005 بالإنجليزية بعنوان الأمل وأبحاث خطرة أخرى. الرواية ديالي الأولى كانت خرجت في عام 2005 وسميتها الأمل وأبحاث خطيرة أخرى، وكانت على واحد الجروب 4 ديال الشخصيات مغربيات وكانوا كيحاولوا باش يهاجروا لإسبانيا. والهجرة السرية طبعا هو واحد الموضوع اللي كيسمعوا عليه المغاربة كل نهار. الصعوبة التي لا تزال تواجهها ليلى تتمثل في فكرة النص المستوحاة من مجتمعها العربي ونقلها إلى القارئ الأمريكي. This was how their arguments always started. She wanted him to do things. She simply could not stand by and let things be. She had no patience. And why should she when she always got what she wanted? إذن أنا المشكل اللي لقيت هو أن مثلا في اللغة الإنجليزية كاين idiomatic expressions، كاين تعبيرات اللي هما ما كاينينش في كل لغة عندها بعض المصطلحات اللي هما مختصين بداك اللغة. إذا أنا يمني كنكتب باللغة الإنجليزية كيخصني نحيد داك المصطلحات اللي هما مختصين للغة الإنجليزية وكنرد اللغة بحال يمكن لك تكون نيوترال. من بين الكاتبات العربيات في أمريكا المحامية والناشطة الحقوقية السورية الأمريكية علياء مالك. كنت محامية حقوق إنسان وكنت شايفة شو بيصير هون بأمريكا بعد ما شو صار ب 9/11. كان في كثير عنصرية وبين إنه الأمريكان ما بيفهمونا إن إحنا أمريكان من أصل عرب، ففكرت إنه ضروري إنه حدا يكتب كتاب وكتبته. كتاب علياء الأخير عنوانه بلد يسمى أمريكا، جذور عربية وحكايات أمريكية. أنا حاولت أحط الحياة الأمريكان من أصل عرب بالتاريخ أمريكا. نحن نفهم ونفكر بس نخيل تاريخ أمريكا، نحن ما نخيل إنه في عرب موجودين. فأنا حاولت يعني أحط العرب بالتاريخ، العرب أمريكان بالتاريخ أمريكا. علاقة وثيقة ظهرت بين الكتابة والصحافة، فمن كان يؤلف الكتب ويكتب الشعر كان أيضاً ينشر مقالات في الصحف التي كانت تصدر في ذلك الوقت في أمريكا. هذه الصحافة لعبت دورا هاما بحيث أولا من ناحية عبرت عن معاناة ومشاكل المواطنين وعن ساعدتهم على التعرف على عالمهم الجديد، على وطنهم الجديد والدور الذي يمكن لهم أن يلعبوه في الولايات المتحدة، كما أنها ساعدت أيضا على تغيير وتحديث
الصحافة في العالم العربي وتحديث طريقة الكتابة في العالم العربي، وذلك بالنسبة للدور الذي لعبه عدد من أدباء المهجر، ومن بين هؤلاء شخصيات هامة ومعروفة جدا مثل جبران خليل جبران وأمين الريحاني وإيليا أبو ماضي وميخائيل نعيمة ورشيد أيوب وعدد آخر وإبراهيم كاتبة وفيليب حتي وسليمان بدور ورشيد أبو شقرة وعدد آخر من الكتاب المعروفين الذين كتبوا بلغة جديدة بطريقة جديدة. قامت يمكن القول بأن ما فعلوه كان ثورة في الأدب العربي في ذلك الوقت، وأثروا على أدباء العالم العربي الذين بدأوا يتبعوا بعضهم الأساليب وطرق كتابة هؤلاء الكتاب الذين بدورهم تأثروا بالثقافة العربية وبالحضارة العربية في نفس الوقت الذي تأثروا فيه أيضا بالكتابات الغربية، وخاصة بعض الكتاب مثل الشاعر المعروف والت ويتمان أو شعراء وكتاب أمريكيين آخرين. كان للصحافة العربية دور رئيسي في تعريف العرب بالمجتمع الأمريكي وربطهم بوطنهم الأم. هذه الصحف لعبت دورا أساسيا في تعريف المواطنين أولا بالمجتمع الجديد، هذا المجتمع الأمريكي، بالبيئة الأمريكية، بالقوانين الأمريكية، بكيفية التعامل مع الأمريكيين. هذا كان جزء أساسي. أيضا قامت بربطهم بالوطن الأم، حيث كانت تنشر لهم الأخبار التي تأتي من الوطن الأم، تذكر لهم عن التطورات السياسية والاجتماعية والأدبية التي كانت تجري في البلاد العربية. تطورت الصحافة العربية في أمريكا إلى أن وصل الصحفيون العرب إلى مؤسسات دولية وأمريكية. ونحن في مدينة نيويورك قررنا المجيء إلى هنا بمقر الأمم المتحدة. قبل قليل انتهت جلسة لمجلس الأمن خاصة بعملية السلام والوضع في الشرق الأوسط. من بين هؤلاء صحفيون ومراسلون عرب يعملون على جمع الأخبار والتصريحات قبل نقلها إلى المتابع العربي. راغدة درغام من الإعلاميات الأوائل اللواتي اقتحمن منذ السبعينات عالم الصحافة في أمريكا. تعيش راغدة في مدينة نيويورك بالقرب من مبنى الأمم المتحدة مع ابنتها ثالية. لما جيت على نيويورك اشتغلت كمراسلة أجنبية في الأمم المتحدة. كان عندي في الأمم المتحدة يعني موضع قدم إذا حبيت، هلأ صار عندي مكتب، فكنت راسل عدة صحف عربية ومجلات. من هون بدأت رحلتي كصحفية معنية بالشؤون الدولية. المقابلات اللي عملتها بحياتي تفوق 30 مقابلة مع رؤساء ومئات المقابلات مع وزراء، وطبعا وزراء من جميع أنحاء العالم وتكرارا. We're joined now by Raghida Dargam, the senior diplomatic correspondent for the London-based Arabic daily Alhurra. راغدة شاركت في الكثير من المناقشات المتعلقة بالشأن العربي في وسائل إعلام أمريكية مختلفة. I believe that it's about time to put Guantanamo base and other prisons under the international laws rather than. كمعلقة سياسية إلي حق وجهة نظري. طبعا كصحفية لو عم بكتب خبر ما إلي حق بوجهة نظري. ماذا فعلت راغدة بعد هجمات 11 من سبتمبر؟ خاطبنا العالم الأمريكي عبر قنواتهم. كتبت مقالاتي اللي تترجم باللغة الإنجليزية، كتبت في الواشنطن بوست، في نيوز ويك، في معظم المؤسسات الإعلامية الأمريكية. كتبت عرف بمن نحن، كتبت أقول إنه نحن مش الإرهابيين، الإرهابيين هن الإرهابيين مش نحن العرب. وقفت هالوقفة هيدي لأنه هذا واجباتي. موقف الإعلام الأمريكي ومدى تأثر العرب الأمريكيين بأحداث 11 من سبتمبر بعد الفاصل. في
في هذا الموقع الواقع في قلب مدينة نيويورك، وفي يوم 11 من سبتمبر من عام 2001 تعرضت بنايتها مركز التجارة العالمي لاعتداءات إرهابية. منذ ذلك الحين تغير العالم، وتغيرت معه حياة كل عربي يعيش على أرض الولايات المتحدة الأمريكية. Oh my God. Another plane has just hit. This has to be deliberate, folks. A terrorist act of war against this country. أول شيء قلت يا رب ما يكونوا عرب. وقع فظيعة. والله أول شيء إجت براسي إن شاء الله مش عرب. ما تخيلت حيكونوا عرب أبداً. Oh, that was so shocking. It was so shocking and terrible. حسيت إنه كل العالم turning around. العنف بكل أشكاله والإرهاب بمعنى أن تستعمل العنف ضد مدنيين للوصول إلى أهداف سياسية، هذا شيء يجب أن لا يكون مقبولا من أي مجتمع، مش بس المجتمع الأمريكي، وبالأخص يجب أن لا يكون مقبولا من العالم العربي والعالم الإسلامي. أنا أعتقد أن أحداث 11 سبتمبر وجهت ضربة قاصمة للجالية العربية وللمسلمين بشكل عام. أخذ المسلمون يحتلون موقعا متميزا قبل أحداث 11 من سبتمبر، وأخذ المجتمع الأمريكي يتقبلهم شيئا فشيئا، وأخذوا باحتلال مواقع متميزة في هذا المجتمع. ولكن وللأسف الشديد أقول أن هجمات 11 سبتمبر ألقت بظلال من الشك والخوف في قلب كل أمريكي غير مسلم تجاه المسلمين. برأيي أنه الإرهاب اليوم قتل مسلمين وعرب أكثر من أي ناس آخرين. كردود فعل الكراهية فعلا هي للعرب حتى لهلأ، تشكيك بالعرب. نحن كعرب نحن اللي دفعنا ثمن 9/11. كانوا يهددوا العرب الأمريكان من طريقة فظيعة، يعني 8 ماتوا من سبب 9/11 هنا في أمريكا. جمال بعداني عربي أمريكي من أصول يمنية، هو رقيب أول متقاعد في المارينز. جمال بعداني هو من أسس جمعية الوطنيين العرب الأمريكيين في الجيش. عمي كان يشتغل في شركة مصنع كبير في ميشيغان، واشتغل 30 سنة، وهو كان مدير فوق 28 عمال، و28 عمال وجهوا ظهرهم عليه وراحوا للمدير بتاعه وقالوا له احنا ما نشتيش نشتغل مع هذا الإرهابي. واتصل بي حزين قال لي يا جمال أنا أشتيك تساعدني، أشتيك ترسل لي الصورة وأنت بالبدلة حق المارينز عشان أطرحها في مكتبي عشان يعرفوا إن أنا مش إرهابي وإن أنا وطني بتاع أمريكا، ويشوفوا إن عندي عائلة اللي تخدم في الجيش الأمريكي. رسلت له الصورة بالفيدكس أوفر نايت، وطرح الصورة في المكتب وجلس 3 أيام ولا حد بيكلمه. بعدين واحد أجا وشاف الصورة، ومن طريقة قلة الأدب يقول مين هذا؟ قال هذا ابن أخي. قال ها؟ كيف ابن أخوك يخدم في المارينز؟ قال طبعا، كده بيخدم 16 سنة. والراجل قال له وأنا كمان عندي ابن أخي بيخدم في المارينز. وبعدين إيش حصل؟ المناقشة بينهم بدت، الدايلوج بدأوا يتكلموا، وبعدين بدأ يتكلم معه أكثر، والوضع سهل على عمي من الصورة. وأنا فكرت بشيء كبير، قلت إذا هذا بيسد بين عمي والعمال بتاعه في الشركة، يمكن إذا أنا رحت بطريقة كبيرة رحت أشوف مين تاني عرب أمريكان يخدموا في الجيش الأمريكي ونجمعهم في مجموعة ونوري أمريكا إن إحنا بنخدم الجيش الأمريكي. وأسست المجموعة APAM. بعد أحداث 11 من سبتمبر أيلول تمخض عن الغضب حديث عن التمييز ضد العرب. بعد 9/11 الحالات العنصرية ضد العرب، ضد المسلمين، ضد السيخ، ضد الإيرانية، ضد الأتراك، ضد أي حدا شكله من الذمز. يعني كان في هالمنتاليتي us versus them،
أي حدا فات بهالقالب الذم صار بخطر حالة عنصرية. كانت هناك كثير من المضايقات للمسلمين، هذه المضايقات ملموسة عند السفر في المطار، عند العودة حينما يعود المسلمون من بلادهم. هذه المضايقات خفت إلى حد كبير. التمييز موجود، بس احنا بدنا نحاول انه يعني احنا نتلافى هذا التمييز ونتعدى، او نحاول انه ما نسمع في اذننا انه في تمييز. اكيد على طول بتلاقي شخص معقول يكون ما بيحب عربي، ما بيكونوا يحبوا الفرنسويه، ما بيحبوا الطليان، هذا نورمال، يعني هذا الشيء عادي. بس لما تجي على اون جنرال، يعني مشان الشعب الامريكاني هون ما بيفكروا بالطريقه. بقى الناس اللي بيقولوا ما قدرت اتقدم لانه انا من اصل عربي، بقول لهم ما قدرت تتقدم لانك معقول ما بتستحق انك تتقدم، يعني لانه ما عندك البرفورمانس انك تتقدم. ما في شيء بالمره انك تكون انت عربي ما عربي. يعني بفرنسا بس ما صار في القنابل بباريس بالثمانينات، كان البوليس الفرنسي يوقفك على الطريق ويحكي معك ويكبك بالكاميون ويكبك بالحبس بلا ما يسألك حيلا سؤال. هون صار في كم عائلة انضروا، صار في كم تحقيق صعب، ما في شك، بس ما صار في مثل ما صار بغير بلاد. يعني تجنبا لتمييزهم وتفاديا لمعرفة أصولهم، اضطر بعض العرب الذين يعيشون في أمريكا إلى تغيير أسمائهم. يا مثلي أنا اسمي بالإنجليزي ران أيمن، بس يعني هذا مش اسمي علي أمين. إحدى الأسئلة بالجنسية الأمريكية، تحب تغير اسمك؟ أقدر أقول لك يمكن 85% يقولوا لي إيه، نريد نغير اسمنا من الاسم العربي لاسم أمريكي. في الفترة التي تلت أحداث سبتمبر أيلول، سجلت منظمات تهتم بشؤون التمييز ضد العرب في أمريكا بعض التجاوزات في حق العرب. الADC أكبر لجنة لمكافحة التمييز للعرب بأمريكا، وصار لها 30 سنة عم تكافح على كل وجه، بالميديا وهوليوود، بالمدارس، بالقانون، بالبوليسي مع كونغرس، وعم تكبر، ولازم نزيد الشغل لأنه خاصة بعد 9/11 الشغل زاد علينا طبعا. من بينها قصة رائد جرار، الشاب العراقي الذي أوقف في أحد المطارات الأمريكية بسبب ما كتب على قميصه. طلبوا مني تغطية القميص لأن القميص عليه عبارات باللغة العربية. القميص كان مكتوب عليه باللغة العربية واللغة الإنجليزية: لن نصمت. قال لهم إيه بس مكتوب بس لن نصمت، we will not be silent. ما كاتب شيء إرهابي، ما كاتب شيء جريمة عليها. قالوا لي بأن لبس قميص باللغة العربية والمحاولة السفر داخل الولايات المتحدة هو مكافئ للذهاب إلى بنك ولبس قميص عليه عبارة أنا لص. عملنا formal complaint، شكينا لوزارة النقل ووزارة العدل على شو صار، وبعدين رائد كمل فيها وظن جاب محامي. النتيجة كانت إيجابية لأنه وصلنا إلى النتيجة بأنه القاضي أو القاضية في هذه الحالة قامت بالضغط على الأطراف جميعا بإنهاء القضية والاعتراف بخطأهم. يعتقد أن الوضع بعد هجمات سبتمبر انعكس على معاملات العرب لدى مصالح الهجرة في أمريكا. مثلا أنت كشخص عربي عندك معاملة ودا تمشي، أبوك، ابنك، زوجتك عملت لك معاملة سحب، أو أنت قدمت على جنسية ورحت بصمت سنة سنتين وثلاثة. أعرف ناس 4 سنين وما في نتيجة ومنيميهم. We've done a considerable amount in reducing delays in the processing. We suffered delays in 2007 and 2008 by reason of an unanticipated increase in the number of applications. We've worked down those delays considerably. Now, if there's a particular delay in a particular case, I would want to know the reasons for that before judging
before judging it. What I can do is I can assure the Arab American community that our agency adheres strictly to the principles of the civil liberties that really founded our nation and which define us as a democracy, and we do not discriminate. تنظم مصالح الهجرة في أمريكا كل عام برامج احتفالية تمنح من خلالها الجنسية الأمريكية لمواطنين جدد. محمد عريب واحد من هؤلاء، متزوج من أمريكية. يعتقد محمد أنه تخطى المرحلة الصعبة والمضنية التي تتعلق بالمتابعة والمراجعة مع مصالح الهجرة الأمريكية. قبل من 11 سبتمبر إذا كنت مقدم على جرين كارد كنت تقدر تروح تزور بلادك، يعني تاخذ بيرميت من الاميجريشن تروح تزورهم وترجع يعني حوالي شهر. فهذا كانوا غيروه بعد 11 سبتمبر. إذا كنت متقدم لازم تفضل في البلد لغاية ما تخلص وإلا فهذه جات فيها الموت ديال والدي، توفى والدي وما قدرتش ننزل لأن هذا القانون هذا اللي تغير. يعني هذا هو الحظ لي. هذه النقطة اللي أثرت علي فيها يعني. So help me God. Congratulations. People bring loved ones, friends, their communities to come and witness this milestone in their lives. Egypt, El Salvador, And we Germany, announce Greece, the different nations Guatemala, from which these individuals have India, come to the United States. Iran. And it runs a spectrum that speaks volumes of how welcoming a nation this country is. I had always been plain. I had never felt unique. My life was mundane and the horizon looked bleak. I would blend into the wall, keep my head down in the hall. I never seemed to stand out at all. في ديربورن بولاية ميشيغان يعيش الفنان الكوميدي مايك مسلم. مايك قام بتحويل الواقع إلى مسرحية غنائية كوميدية سماها مسلم ميوزيكال. Never again would I feel downtrodden. Now I'm special. Thanks to Osama bin Laden. That song specifically is really about how I'm not going to let that man be the face of all of the goods that represent who I am. I'm gonna stand out in front of the crowd and say, hey, thanks for giving me a platform in which to speak, and my message will be the one that I want people to hear, and that is that Islam is not him. بعد الهجمات ازداد الطلب والرغبة للتعرف أكثر على العرب وثقافتهم في أمريكا. فتحت أحداث 11 سبتمبر العيون تجاه هذا الدين ودفعت بالملايين من الأمريكان للتعرف على الإسلام لمعرفة حقيقة هذا الدين. Certainly people know more about it. When I was teaching, people were not that interested. Now you have so many people taking Arabic, you have so many people taking courses on Islam in the universities, on Arab culture. It's just expanded. So that's the good part of it. نحن عنا نقدم كتير للعالم، ما عنا بس ندافع عن نفسنا كإرهابيين وإنه نحن عنا فرصة. هلأ بقولكم شو مشكلتي معكم؟ غلط. عنا تاريخ، نحن العرب عنا شيء فخور لازم نكون فخورين فيه، ما بالحاجة لحادثة من هالنوع حتى كفرصة نعرف عن بعضنا عن حالنا. على أمريكا أن تعرف أكثر عن العرب وعن الإسلام، وكذلك على العرب يجب أن يفهموا أكثر الحضارة الأمريكية وكيف يتعاملون مع هذه الحضارة. زي ما تقول بقى كل العيون علينا، فهنقول إيه؟ هنقدم نفسنا إزاي؟ ودي يعني كانت حاجة اللي بيكتبوا واللي بيدرسوا واللي في البوليتكس، يعني زي ما تقول
خدوا خطوة لقدام بقى. إذا نحن كعرب أمريكيين قدرنا أن نعناهم بوجهة نظرنا، الأمريكي حاضر أنه يقتنع. من هذا المنطلق بدأ بعض الفنانين العرب بالتفكير في إيجاد وسيلة أخرى للتفاهم والتعايش مع الأمريكيين. Yeah, I just got back touring from the Middle East. I was performing for the troops, which was pretty cool. Thank you. Yeah, no, I'm Egyptian. It was the other troops, but I appreciate it. روني خليل عربي أمريكي من أصل مصري يعيش في لوس أنجلوس. بدأ الكوميديا عام 2001. It's common knowledge if an American can't pronounce your name, they will change it for you. Right, there was like Abdul Rahi, what? I'm gonna just call you Abe. How about that? أنا ابتديت كوميدي السنة بتاعت 9/11. بس بعد 9/11 الأمريكان ابتدوا يتعرفوا أكتر على البلاد العربية وعندهم genuine interest في البلاد العربية. ولما دي حصلت احنا نقدر نتكلم عليها عشان احنا قوي يعني أمريكان وعرب، فبنعرف ازاي نديلهم الانفورميشن بطريقة هم هيفهموها وهيضحكوا فيها. يعني عرفوا ان ما فيش بس العرب يعني angry و protesting وحاجات كده، شافوا ان في sense of humor في البلاد العربية. And, you know, like people used to associate, you know, being Egyptian with cool things like pharaohs and pyramids, right? Now after 9/11 they associate it with terrorism, right? Which is not cool because I could never be a terrorist. I could never strap a bomb to my chest. I mean, how do you prepare for that? Just start off small, maybe sparklers. Work your way up to the spinning chicken. Like, oh, the colors are so beautiful. I'm ready for jihad. Come on, everybody, let's go. دين عبيد الله نشأ منذ صغره في نيوجيرسي بين أب فلسطيني وأم إيطالية. عمل في الفن وشارك في تأسيس مهرجان نيويورك للكوميديا الأمريكية العربية. What inspires me to do, well, first I have to make people laugh. I want to make people laugh. I like making people laugh. I think it's thrilling. But within that, I have goals or issues I like to write about that mean something to me, that are important, about Palestinians, about Arabs, about Muslims, to show my fellow Americans that, especially years ago, that to show them that you don't have to be worried about all of us. We're not here to plot against America. We're citizens or immigrants just trying to make it, just trying to survive in this country, just like any other immigrant group. It is so weird. Before 9/11, I'm just a white guy living like a typical white guy life. All my friends had names like Monica and Chandler and Joey and Ross. I go to bed September 10th, white, wake up September 11th, I'm an Arab. And in the few years after 9/11, it was very hard much harder, I think, for Arabs and Muslims in America and Middle Eastern people, where everyone looked at them a little suspicious. There was more case of discrimination. People were viewed almost as less than American, even though they were born here and citizens, simply because their name was Arab or Muslim. It was a much darker time for our community. And so my comedy, in a way, was try to be funny and try to point out my own experiences, what had happened to me, how my world has changed. I think one of the best ways to explain what it's like to be Arab American now is to share with you some of the comments people have said to me about my own heritage to my face. And I've actually written them down in this notebook, together with the name and address of each person who said it. But these are actual, I'm not exaggerating, these are actual comments people have said when I tell them I'm Arab. Oh, you're Arab, wow, I love hummus. I did a joke about giving advice to Arabs when they go to the airport. I would tell them, you can't dress Arab. You have to tell them, dress white, make your flight. You know, dress brown, never leave town. And tell them to go to Banana Republic and wear khaki pants, a polo shirt with an animal like a tiger or an alligator. No camel. Can't wear a camel on your shirt. That causes problems. And it was just my goal was to make light of this, but to show Americans like, wow, this is kind of ridiculous, isn't it? And right after 9/11, believe me, Americans had no problem with racial profiling of Arabs. As time went on, we got further from the tragedy. Little by little, the senses of the average American came back, and they're like, we can't do this to a whole group of people. It's just not right. It's not American. أحمد كوميدي مصري أمريكي ولد في مدينة حلوان المصرية وانتقل مع أسرته إلى الولايات المتحدة عندما كان عمره شهرا واحدا. So my name really is Ahmed. Yeah, I can't fly anywhere. They won't even let me fly kites anymore. That's how bad it's got. I'm telling you. And comics have that ability to speak the truth and say something real, but do it from a place that is easy to listen to.
All my friends are like, hey man, how do you have so many Jewish friends? What about the Jews, and the Muslims, the war and hate and all that? Tell me about that, huh? I'm like, look, if you think about it, both Jews and Muslims have more in common than any other religion ever. Both Jews and Muslims don't eat pork. We don't celebrate Christmas. We both use in our pronunciation. We both yell on the phone when there's no emergency. Right? The only difference between Muslims and Jews is that Jews never like to spend any money and Muslims never have any money to spend. That's the only difference between the Muslims and the Jews. That's all I'm trying to tell you. Right after September 11th, there was just a lot of terrible things that were happening to myself and other Arabs and Muslims. As I mentioned earlier, getting arrested, hate crimes, people categorizing you in one group. You know, you say, oh, you know, where are you from? And I say, I'm Egyptian. They say, oh, I know somebody who's Indian. You know, it's like India and Egypt, it's two different, you know. And people go, but you know, you guys are all, aren't you all, don't you all have the, and it's like, no, we, you know, we're not, we're totally different. So having describe yourself ended up being a lot of material for comedy fodder, laughing at ourselves. So there's an old saying with, it's tragedy plus time equals comedy. We were in Dubai, we went to the Mall of the Emirates, and I was sitting there and there were these three Muslim guys sitting around, you know, drinking coffee and talking shop or whatever, and this tall, blonde, beautiful Russian dancer walked by. And one of the Muslim guys looks at her and he goes, Alhamdulillah. And the second guy goes, MashaAllah. And the third guy goes, Inshallah. You guys had fun at that time. الكوميديون مثل الكتاب والشعراء وآخرين جميعهم ساهموا في تعريف الأمريكيين بثقافتهم وتراثهم العريق واستطاعوا أخذ مكانة لهم في المجتمع الأمريكي. وبدون أي شك أنه أمريكا عطيتنا فرص كبيرة. المهم كتير مهم أنه يكون عندك فرصة، بس أهم كيف تستعمل هالفرصة وشو بتعمل من هالفرصة. المثال على ذلك نجاح رامي قشوع في تحقيق حلمه الأمريكي. طبعا الحلم تبعي تحقق أول ما أجيت هون من خلال أول 4 سنين. رامي مصمم أزياء من مواليد القدس، ما ساعده في الوصول إلى الشهرة مشاركته في البرنامج التلفزيوني المشهور بروجكت رانوي. من هاي البرنامج طبعا كسبت كتير بالنسبة لي، لأنه كنت أنا صفيت للآخر من 15 ديزاينر مصمم، صفيت من الآخر 3، ومن خلالها تعرفت على هايدي كلوم وتعرفت على شخصيات كتير مهمة بالأزياء. حسيت إنه كسبت فرصة كتير كبيرة لكتير أبواب مثلا فتحت بعدها. من خلال الأبواب هاي السيدز اوف بيس، هاي زي بيكرموا الفلسطينية اللي بيجوا على الولايات المتحدة وبينجحوا. مجموعة فلسطينية طبعاً، وكان شخصيات يعني مهمة من ناحية المحامي اللي نجح، الدكتور اللي نجح، وأنا أول مصمم أزياء كنت بالنسبة لهم. حسب مقابلاتنا وحديثنا للكثيرين من العرب الأمريكيين سمعنا قصصاً جميلة واعترافات تؤكد مدى رضاهم وحبهم وكذلك احترامهم لبلد لطالما منحهم الفرص الكبيرة لتحقيق أحلامهم. الحضارة الأمريكية هي حضارة فريدة، لأنه هي الحضارة الوحيدة والمجتمع الوحيد في العالم المبني على المهاجرين. وهالحضارة تقول لنا أهلا بكم، يعني هي بتتأهل فينا، وما بس بتتأهل فينا، تترجانا أن نأتي بحضارتنا معنا.